يا عسلامة شباب. اليوم باش نصلحو هذايا البروبليم نتاع باك 2016 هذايا نورمالمون تيوريك 2016. دونك العادة باش نصلح البروبليم كهو خاطر البقية كول. البقية أي واحد فاهم كول شوي ولا حتى يقرا كول ينجم يخدمهم يعني ذوما 8 بوان تقريب 8 بوان ساهلين يعني. حتى ديجا البروبليم يعني تنجم تجيب منها حتى واحد يعني نشوفيه انفورماتيك شوفيهم بالكدا يعني انفورماتيك نجم ينطر منها حتى اشترى النوت البروبليم خاطر فما برشا حكايات تتعاود يعني سورتو ديما يجيبو تابلو نورمالمون مكثر يجيبو تابلو حاسيلو. باهي نبداو في البروبليم. قالك un bateau en détresse a lancé un appel de secours SOS. Pour le sauver, le commandant de la garde-côte a besoin de localiser le bateau proche de celui-ci en s'appuyant sur leurs coordonnées XY fournies par le radar du commandant, comme l'illustre l'exemple de la figure ci-dessous. La localisation des bateaux se fait par le calcul des distances qui les séparent du bateau en détresse. باش يعطيك هكا الكوردوني نتاع تابلو نتاع باتو يا ربي في وسط البحر باتو كسر يعطيك كوردوني يعني نتاع باتو عنده مشكلة هكا في وسط البحر لي كوردوني اكس دي اكريك دي وباش يعطيك لي كوردوني نتاع لي باتو الكل اللي في وسط البحر وانتي باش تشوف انهي اقرب باتو للباتو اللي في مشكلة هذاك في وسط البحر. Pour aider le commandant de la garde-côte, on se propose d'écrire un programme qui permet de أول حكاية باش نعمل saisir des coordonnées du bateau en détresse XDYD. هذه أسهل الحكاية. On va saisir les coordonnées de n autres bateaux dans deux tableaux TX et TY avec n entre 1 et 50 يعني التايم تاع التابلو لازم يكون بين 51 يعني العدد لي باتو اللي باش يكونوا عندنا في وسط البحر لازمهم يكونوا بين 51 où TX contient les abscisses et TY contient les ordonnées. نحن باش نعملو دو تابلو tableau TX باش نحطو فيه les abscisses و tableau TY باش نحطو فيه les ordonnées. Il est à noter que deux bateaux et compris le bateau en détresse ne peuvent pas avoir les mêmes coordonnées. يعني لازم كي نعملو سيزي نتاع لي كوردوني ما يكونوش عندنا دو كوردوني كيف يعني. باهي من بعد ليه استنى زعما يعني لازم حسب ما فهمت لازم يكونوا لي كوردوني نتاع لي باتو في وسط البحر ما يكونوش حتى واحدة فيهم ما تكون نفسها لي كوردوني نتاع الباتو ان ديتريس هذاك. باهي معقولة الحكاية. من بعد remplir un tableau TD par les distances qui séparent les différents bateaux du bateau en détresse. بعد باش نعبو تابلو تي دي باش نحطو فيه لي ديستانس بين لي تابلو اللي عندنا لي باتو يا ربي لي باتو اللي عندنا هما لي كوردوني نتاعهم موجودين في تي اكس و تي يغريك. الديستانس بيناتهم هما والباتو اون ديتريس اللي هي لي كوردوني نتاعو اكس دي يغريك دي. من بعد باش نافيشو لي كوردوني اكس يغريك دي باتو لو بلو بروش او بلو لوان يعني باش نافيشو لي باتو من اقرب واحد لابعد واحد على الباتو اللي فيه مشكلة في وسط البحر. يعني باش نعملو تري من الاخر هذاك اش قصد هو كي قالك دو بلو بروش او بلو لوان يعني من دول ما باش نعملو الرومبليساج نتاع لي تروا تابلو اللي عندنا باش نعملوهم تري من الصغير للكبير حسب بطبيعة ديستانس نعملو تري سولون ديستانس يعني باش نقارنو لي ديستانس باش نافيشيو من اقرب تابلو لابعد تابلو هكا. هذا ليكزامبل نقروه. السؤال قالك travail demandé analyser le problème en le décomposant en modules بعد analyser chaque module envisagé. باين باش نعمل الالغوريثم تاع chaque module خاطر نورمالمون ولاو ديما يعطوكم الالغوريثم يعني يعطوكم باش تخدموا الالغوريثم تاع لي موديول مش الاناليز جوست تعملوا اناليز نتاع البروغرام برينسيبال.
دونك نبداو بالاناليز نتاع البروغرام برينسيبال. باهي بالطبيعة نبداو بالنو. نبقى نشوف نسميه له، نسميه شي بسميه شي يعطيه هي اسم انت. باهي ريزولتا كالعادة في الاناليز نبداو من الاخر، نبداو بالريزولتا. يعني الريزولتا هي شنو؟ اخر حكاية لنا هي افيشي لي كوردوني اكس يغريك، يعني باش نافيشيو لي كوردوني اخر الحكاية. دونك بروك افيشي ولا افيشاج ولا كيما تحب انت. باهي في الافيشاج باش نستحقو باش نستحقو لي ديستانس ولا لي بون ماش نستحقو لي ديستانس، خاطر ديجا لي ديستانس نستحقوهم كاين في التي. في الافيشاج نستحقو لي كوردوني تاع لي باتو، دونك نستحقو التابلو تي اكس والتابلو تي ايغريك باش نستحقو التايم نتاعها. يعني هنا باش نكتبو تي اكس تي ايغريك والان هو التايم نتاعها. باهي في الافيشاج دونك طلعولنا لي فاريابل هاذوما. نبداو كل مرة نديفينيو فاريابل، نبداو بالتي اكس والتي ايغريك خاطر هما قبل اخر حكاية باش نعملوهم التري نتاعهم قبل الافيشاج، نعملو التري نتاع تي اكس و تي ايغريك. دونك هاذوما ايكال بروك تي، لأننا باش نسحقو تي اكس باش نسحقو تي ايغريك باش نسحقو تي دي اللي فيه لي ديستانس، خاطر نحنا باش نعملو تي سولون لي ديستانس مش سولون لي كوردوني. وكالعادة باش نسحقو التاي. باهي دونك توا طلعتلنا تي دي هاذيك. دونك تي دي ايكال قبل التري باش نعبو تي دي او كرومبلير ان تابلو تي دي، نسموه رومبلي تي دي. رومبلي تي دي باش نسحقو فيه لي كوردوني والديستانس. ما نحن باش نعملو لي ديستانس نتاع لي باتو على الباتو اون ديتريس، دونك نسحقو لي كوردوني نتاع لي باتو ولي كوردوني نتاع الباتو اون ديتريس. دونك نسحقو تي اكس و تي ايغريك هاذوما لي كوردوني نتاع لي باتو، باش نسحقو الاكس دي لابسيس نتاع الباتو اون ديتريس، باش نسحقو ليغريك دي الاوردوني نتاع الباتو اون ديتريس، باش نسحقو كالعادة التاي دو تابلو. باهي توا عندنا قبل الرومبلير اش عندنا قبل الرومبلير هذيك، عندنا سيزير لي كوردوني دو ان autre bateau كذا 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 كذا. دونك باش نستحقو السيزي نتاع تي اكس و تي ايغريك، رومبليساج هو نتاع تي اكس تي ايغريك. دونك عندنا تي اكس تي ايغريك تيجال بروك رومبلير رومبليساج. هنا باش نسحقو تي اكس تي ايغريك والان. باهي الان تيجال بروك سيزي ولا سيزير باش نحط فيها كان الان هذايا. كاو يبقولنا كاين الاكس الاكس دي والايغريك دي. اكس دي ايغريك دي نحطهم في البروك، نجم نحطهم في البروكسيزي هذايا، نحطهم وحدهم كل وحدة وحدها. بروكسيزي نجم راهو هذايا مثال الان السيزي نتاعها تنجم تحطها ديريكت من غير بروسيدور يعني. ماذا بينا خلينا نعمل كل شيء في دي بروسيدور خير. بي اكس دي يريك دي في بروك سيزي كوردوني نبدلو الوزن، نحطو فيه اكس دي يريك دي هكا. دونك فان بالطبيعة باش تحققو تي دي ان تي باش نحطو فيه التيب نتاع لي تابلو نتاعنا. دونك نورمالمون عندنا تيب نتاع تيب واحد نتاع دي تابلو باش نحطو فيه تابلو باش نحطو فيه دي ريال يعني، خاطر لي كوردوني هما ريال والديستانس زيد ريال. نحنا عندنا 3 تابلو تي اكس تي ايغريك فيهم لي كوردوني و تي دي فيهم لي ديستانس كلهم ريال.
Donc ça m'ouvre tab 1 مثال tableau de normalement bon مادام لازم ما تفوتش 50 نكتبو de 50 ب تاو تي دي او جي ب قداش عندنا من فاريابل عندنا تي اكس تي يغريك 2 والان 3 تي دي 4 هذوما 5 6 6 ومعاهم لافيشاج 7 8 9 10 11 عندنا 12 فاريابل باهي باهي دونك لنا عندنا نوع لنا الناتور لنا الرقم باهي نبداو بالفاريابل عندنا أول فاريابل تي إكس هاوك ناتور نتاعو تاب أن دونك ديجا عملنا التيب هنايا نتاع لي تابلو سميناه تاب أن والر نكتبو تابلو دي زابسيس مثال تي يغريك تاب أن تابلو دي كوردوني تي دي كيف تاب أن tableau des distances entre les bateaux et entre les bateaux et le bateau en détresse. Ben, on a l'N entier. Type نتاعو taille de tableau ولا nombre des bateaux. Ben, on a l'XD. Type نتاعها l'abscisse de bateau en détresse. YD. BL. Ordonnée de bateau en détresse. Ben, شعناخ. Ben, on a le proc affichage. Donc, affichage. Procédure. Afficher les bateaux de plus proche au plus loin كما تحب حسي له الرول نبدا فيه المهم صحيح هذا بافيشاج عندنا تري بروسيدور عندنا remplir td كيف procédure وعندنا remplir كيف procédure وعندنا saisie كيف procédure يبقى saisir كور سميناها هكاك هنا كيف procédure هذاك هو تي دي ان تي توا نبداو بالالغوريثم نتاع كل بروسيدور اول بروسيدور عندنا هو نبداو نخدمو بالسيزير نتاع لي كوردوني لي ديف بروك سيزير كوردوني ما عندناش حتى كونديسيون نورمالمون على لي كوردوني ما عندنا حتى كونديسيون دونك عادي نقراو جوست اكس دي و لي دي عادي على الاخر يعني نعملو لير اكس دي و دي تحب تكتب ميساج قبل سيزير لي كوردوني دو باتو ولا حكايه كاو سيزير كريت يعني حكايه سهله على الاخر هذايا ويعطيك عليها بالطبيعه ماشي باش تخدم بيش باهي من بعد عندنا البروكسي زي ان نتاع النومبر دي باتو يعني تاي دو تابلو باهي ديف بروك سيزي
باش نقراو الان لهنا. باهي الان عندها كونديسيون نورمالمون لازمها تكون بين 51. دونك نعملو ريبيتي ليل بون ليل ان جوسكا ان اكبر من 50 واصغر من 50 يا ربي واكبر من 1. هذه متكتبش هكا حق تكتب عادي كيما تخدموها كيما تكتبوها في المات يعني. باهي هذه كملت كالعادة كيما ريت هذه كيف كيف هذه حاجة سهلة ندخل وتعرفوها يعني أي واحد ينجم يخدم وكيف كيف باش يعطيك عليها نوت يعني فما 5 ولا 6 بوان ولا أكثر يمكن حتى 7 ولا قداش بوانات ساهلين برشا يعني أي واحد ينجم ياخذها. باهي من بعد سيزي عنا نخدمو الرامبليساج نتاع لي تابلو لي فيهم لي كوردوني يعني تي اكس و تي اكغيك بشرط انو يكونو ماهمش كيف اي حق نسيت حكاية مادام قاللنا لازم لي كوردوني ميكونوش نفسهم ما تكون حتى كوردوني في التابلو كيف لي كوردوني نتاع الباتو اون ديتريس دونك في البروسيدور رامبلير باش نستحقو تي اكس و تي اكغيك يا ربي باش نستحقو الاكس دي و اليكغيك دي خاطرش نقارنو بيهم هما باش نعملو عليهم هما الكونديسيون باش نعملو بيهم هما بلوتو الكونديسيون دونك هاكا زدتهم لهنا باش خاطر باش نستحقوهم في البروسيدور. هي حكاية تستحقها بالطبيعة تعديها في الامبارامتر هذه ديما تذكروها. دونك عندنا ديف بروك رامبلير سميتو رامبلير انا نتذكر ديما ناسي سميتو رامبلير مي ديف بروك رامبلير باهي بوغ اي دو مادام عندنا تابلو مادام باش نعملو باركور بالاي هي حكاية كالعادة يعني باغ ديفو ديما تخمم فيها دو ان فيغ. باهي كيما قلت باش كل ما نقراو لازمنا نقارنو بالإكس دي و الإكغيك دي. كاين لقينا الإكس كان لقينا تي إكس دو إي إيكالا إكس دي إي تي إكغيك دو إي إيكالا إكغيك دي دونك الكوردوني هاذيكا منقراوهوش غلط دونك باش نعملو ريبيتي لير تي إكس دو إي قرات تي إكغيك دو إي جوسكا شناهو يا اما تي اكس دو اي ديفيرون دو اكس دي والا الايكغيك تي ايكغيك دو اي ديفيرون دو ايكغيك دي اي واحده منهم مختلفه على الكوردوني هذاكم دونك جاونا باهيين نخرجوا مريقلين يعني جوسكا يعني تي اكس دو اي ديفيرون كالعاده تعملوا ايكغيك وتفص ايكال وتفصفوها مش كيما هكا يعني المشكله ما عنديش في البيسي دونك نكتبها بالباسكال يعني مش عليا نخدم باسكال ديفيرون دو اكس دي اي دي y de t y de i différent de y d هذاك هو هيك حكاية سهلة يعني منظنش كان سهل هذا وكيف كيف يعطيك عليها نوت يعني راك تشوف الحل حتى وكل شي سهل حتى ويعني أي حكاية مفماش حكاية كبيرة يعني جست تتبع لي نونسي تركز معاه وهكا هو هذاك تستحق باهي لنا فان رامبلير باهي كالعادة مادام طلعتلنا الإي هذيا ماهيش موجودة في تي دي او جي دونك نعملولها نديكلاروها في تي دي او ال ناتور بون لهنا نو مش ناتور نو ناتور و ريل باهي عندك نو اي ناتور اونتي سامحوني على الحس البحثي صغار تلعب توا مبعد شقا نفضل المكتب باهي والرول نتاعها كونتور
باهي اش عندنا تو؟ كملنا الرومبلي. توا عندنا الرومبلي تي دي باش نعبيو لي تابلو اللي فيه لي ديستانس. دونك عندنا ديف تروك remplir td 1 pour i de 1 à n. مادامنا باش نعبو تابلو مادام باش نعملو باركور هذيك العادة بار ديفو تخمم فيها متكسرش راسك جملة يعني. pour i de 1 à n faire. باهي ايش باش نعملو تو؟ في كل كاز باش نحطو الديستانس بين التابلو نتاع شوف عاد خلينا نفسرها بالسياسة هذيا. خلينا نمشي للإكزامبل نتاعو. مثال عندك لنا في الكاز الأولى عندك تي إكس دو 1 1000 و تي إكغيك دو 1 موان 300. يعني أنت عندك الكوردوني هذايا كوردوني ذوما تابلو باتو يا ربي كوردوني نتاع باتو ذوما 1000 موان 300. باش تمشي تحسب الديستانس بين الكوردوني هذايا تي إكس دي إكغيك وبين الكوردوني نتاع التابلو اون ديتريس. ديجا عطاك الفورمولا ومصعبهاش عليك جوست لنا في الفورمولا هذيا اللي عطاهالك دي بي باش تعوض الاكس بي هي ب1000 والاكس ا باش تعوضها بالاكس دي اللي عطاهالك ولنا ايكغيك بي باش تعوضها بموان 300 والايكغيك ا باش تعوضها بالايكغيك دي اللي عطاهالك. يعني جوست الفورمولا اللي عطاهالك وانت باش تطبقها. يعني في كل كاز باش نحطو الديستانس نتاع الكاز الاولى الباتو في الكاز الاولى مع الباتو اون ديتريس. واضحة العملية. من بعد مثال كنت تعدو الكاز الثاني تو ما حسبنا الديستانس الأولى باش نحطوها في الكاز الأولى تعديو الكاز الثاني باش نعوضو إكس بي ب500 الإكس أ ب500 الإيكغيك بي ب400 الإيكغيك أ ب300 باش نحطو الديستانس هاذيكا لهنا الريزولتا باش نحطوها في الكاز الثاني وديما يمشي حنصيرو ديما كيك. دونك pour i de 1 à n faire td de i reçoit شنو؟ باهي عطانا الفورمولا هو ديجا راسين كاري دو راسين كاري دو شنو؟ باهي عندك اكس بي موان اكس ا قلنا نعملو الاكس الموجودة لهنا تي اكس دو 1 من بعد تي اكس دو 2 من بعد تي اكس دو 3 يعني تي اكس دو اي موان اكس دي يعني كاري تاع تي اكس دو اي موان اكس دي. ان شاء الله تكونوا فهمتوها هذه خاطر ماشي صعيبة هي ملزمها شوية كتخمم فيها يعني شوي. باهي قلنا كاري تي اكس دو اي موان اكس دي بعد شنو بعد بلوس كاري نتاع تي إيكغيك دو إي موان إيكغيك دي. هاذيك هي الحكاية. بون مش مشكل راك تقلب التي إيكغيك والإيكغيك دي خاطر ديجا كاري يعني حتى كان تقلب تبقى نفس الحكاية تبقى نفس السين ما تقلقش روحك فيها هاذيك. بهاذيك هي الحكاية هاذيك هي تي دي دو إي ريسوا ليكسبرسيون هاذي هيكا فان رومبلير تي دي. ما والله ماهيش صعيبة كان لاحظتو يعني ماهيش صعيبة حتى طرف. يعني لحد تو مازالت ما قابلنا حتى حكاية يعني صعيبة برشا كل شي لحد تو ساهل. جست شوية تركيز هكا تقرو لي نونسي بالباهي وسينون جوكم ريقل على الآخر. باهي تو شنيا يبقالنا؟ يبقالنا نورمالمون تري ومن بعد لافيشاج نورمالمون. فوالا مازال عندنا تري ولافيشاج. باهي تري كالعادة مانيش باش نخدمو خاطر تعرفوه ديجا لحظة بركة تو نحطو خاطركم يعني تعرفوه قريتوه في الكور جست تحفظ تريابول كهو السلام عليكم تحفظ تريابول وديما تصبو هو. بون هو فيه فازة لحظة بركة تو نقولكم عليها شنيا. هو جست شنوا تري باش تعملوه في فازة
انه وقت اللي باش تعملوا بيرميتاسيون في التريابيو، اللي يعرف التريابيو ما بيجي وينك التريتمون باش تعمل بيرميتاسيون، باش تعمل تي اكس دو اي بلس ان حاجة هكا رسوا اوكس، ربي بالعكس اوكس رسوا هكا، هي فاريابل مش اوكس ولا اللي تحب انت. ومن بعد تي اكس دو اي بلس ان رسوا تي اي، من بعد تي اكس دو اي رسوا اكس. مش توصلوا للمرحلة هذه في التريابول العادي، جوست فازا بركة زيدوها، لأن من أول حكاية باش تقارنوا بالتابلو تي دي، فكان مقارنة باش تعملوها من فوق شوية في الكونديسيون هذيك في سي، فكا سي تي دو اي سوبيريور تي دو اي بلس ان ولا انفيريور، بون لأن باش تعملوها سوبيريور خاطر باش تعملو كرواسون تري. بفك كونديسيون هذيك باش تستعملو تي دي، باش تقارنو بالتي دي دو اي و تي دي دو اي بلس ان باش تقارنوهم. ومن بعد لما كتجي باش تبدل التي دي باش تعمل بيرميتاسيون، كاين باش تعمل بيرميتاسيون الكا نتاع بيرميتاسيون ملول باش تبدل التي دي كيما هكا بالضبط. شوف جيست التريتمون هذي باش تعاودها 3 مرات، لما باش تحط تي اكس، هاني باش نفسر لكم علاش واحدة برك. نفسها التريتمون باش تعاودها 3 مرات، هذايا في التريابيو باش تعملو تريابيو نفسها كيما هكا بالضبط، باش تكتبو جيست في الكا هذيك باش تكتبو كيما هكا. وهو علاش انت ماكش باش تعمل التري نتاع التابلو هذايا باهي، من بعد كي باش تافيشي لي كوردوني باش تافيشيها من التابلو هذايا، يعني كي انت باش تعمل التري نتاع التابلو هذاك هاو ما عملنا شيء، هذا مش يبقوا فينا في بلايصهم يعني لي كازازون. دونك مثالنا احنا كي باش نعملو تري لهنا، ما المية هي اصغر كوردوني، يعني باش تجي هي على اليسار، باش تجي هي تولي لهنا في الكاز 1. دونك لي كوردوني اللي مقابلينها 500 و 400 لازمهم هما زيد يولوا في الكاز الاول. دونك باش تعمل بيرميتاسيون تاع لي 3 تابلو، ان شاء الله تكونوا فهمتوها الحكايه ديجا ساهل. وذي راهي اصعب حكايه في الاكزرسيس، هي راهي ساهله هي، اما هي اصعب حكايه في الاكزرسيس. دونك حسيب باهي بهذيك هي الحكايه. كاو توا يبقالنا كاين البروسيدور افيشي ولا افيشاج، سميتو افيشاج. الافيشاج هكا هو عادي، الافيشاج كون ما يعرفوش بو اي de 1 à n faire écrire tx2. نعمل لكم ميساج كيما هكا بالضبط صح. خلينا نعمل ميساج ننظم الكفة زيد. باش سكر القوس، باش قوس هو يقيمي ولا تحسيب مش لازم، باش تكتب تي اكس و تي يغريك، تي اكس دو اي و تي يغريك دو اي. حاسيل فازا نشجع بعدين مش لازم تكتبوها، المهم اكتبوا يكري تي اكس دو اي تي يغريك دو اي والسلام عليكم، تاخذوا نوت كامل. وفان افيشاج هوكا، هذاك هو الدفوار، هذاك هو البروبليم. بون عاد 12 بوان فهم، فاهم كان الحكايه هذه صعيبه لازم تشرح بها، يعني اصعب حكايه بطبيعتها سهل. والدفوار راك تخزرلو تشوف تابلو، راني قلت بات تابلو، شوف 3 تابلو باتو كلش تدخل بعضك تقول يا دفوار سهل 12 بوان سلام عليكم. اما هو سهل كان تقراه وتبدا فيه كي تبدا تخدم واحده واحده تلقاه لي هو سهل.
ان شاء الله تكونوا فهمتوا. كالعادة اللي ما فهمش حكاية ولا حس حكاية فلو ولا اي حاجة يكتب لي كومنتير وانا تو نجاوبه فيه ان شاء الله. وان شاء الله الليلة خاطر انتم الدماء تعدوا ان شاء الله، دونك الليلة نجاوب. هيك السلام عليكم.